السلام عليكم. اليوم شريت واحد البانكيك japonais وبغيت نشاركو معكم. يلا معايا. هنا درت واحد جوج ديال les jaunes d'œufs، واحد شوية ديال الخميره، شوية ديال ال vanille، قبيصه ديال الملحه، واحد جوج معالق ديال الحليب، جوج معالق ديال الزيت. voilà، خلطهم مزيان ودرت لهم 40 غرام، 50 غرام ديال la farine، تخلطات مزيان. وهنايا درت ثلاثة ديال les blancs d'œufs، بياض البيض، درت معاهم 40 غرام ديال السنيده وخدمتهم مزيان، خليهم يطربوا على راحتهم. وزدت لهم اسيدي واحد جوج نقيطات ديال ال vinaigre باش يجي نشاد مزيان. ملي طلع خلطت مع هذاك الخليط الاولاني. voilà، تتخلط مزيان، تنخلط التخليطه الاولى والتخليطه الثانيه. هانتوما الوقف مزيان. هنايا جبت ال moule ديالي، voilà، درت ليه papier ودريسيتو، ولكن راه تيشهي، راه صراحة تشهيتو ليكم. ها انتوما درت لي واحد جوج نقيطات ديال الماء باش يعطيو la vapeur، باش يطيب لينا من الفوق. هنا 4 ديال الدقائق فقط. ملي دازت 4 دقائق ها هما كنقلبوهم. ها انتوما شي ساهل. هنايا كنزيد 4 دقائق اخرى. وانتوما شوفوا ال pancake ال cake japonais ديالي كي طالع، pancake japonais كي طالع، تبارك الله، تيشهي، والله الا كيشهي. درت لي واحد شوية ديال الكراميل وشوية ديال الكركاع وشوية ديال الشوكولات، ولكن راه ما كي لا يقاوم، والله الا تشهيتو لكم وبصح.